وهيك صاروا جاهزين. صار لازم ندوق ونعطيكم رأينا. تجربة مختلفة يعني. بسرعة جيبوا كمية الدبابيس يلي بدكم إياها وتعالوا معي لحتى نسلقهم. بدنا نغمرهم بالمي ومنزل عليهم شوية مطيبات. المطيبات المتوفرة عندكم شوية ورق غار، عود قرفة، شوية خل تفاح، وملح، وعلى النار، ومنغطيهم لحتى يستووا أسرع. وهلا لبين ما يجهزوا بدنا نساوي البطاطا كالعادة، الدفة والسكينة. وعندي هون 4 حبات بطاطا. كمان بدي اسلقهم بس بدي اقطعهم يعني 4 قطع مشان يستووا اسرع. كمان بدي اغمرهم بالمي وحطهم على النار. كمان بنغطي عليهم مشان يستووا اسرع. هلا الدجاج رح ياخذ سلق تقريبا 20 دقيقة، والبطاطا بدها من 25 لنص ساعة، مو اكثر من هيك. هلا بس بلشت تغلي عنا بنشوف شو بيكون في زفرة بنحاول نشيلها. هلا ميزة الدجاج بمصر انه زفرته كتير قليلة، زنخته قليلة، حتى ريحة زنخة ماله. فيعني هالشغلات البسيطة اللي بتطلع بنشيلها احسن لانه بتنزعلنا الطعمة. وهلا بعد ما استووا عندي بدنا نشيلهم ونبلش نهرس البطاطا. مم. بدي صفيها بالاول من المي. مم. بدنا صحن وبدنا هراسة البطاطا او اهرسوها باللي متوفر عندكم يعني. سريع سريع يعني الأكلة ما بتاخد وقت كتير على فكرة. ممكن مكوناتها كتيرة يعني بس ما بتاخد وقت. بس لحتى تنجح لازم تنعمل بشكل مظبوط. وهي جاهزة، بدي احطها شوي على طرف مشان تبرد. تمام. وهلا ببلش بالدجاج، يعني ببلش بالبطاطا بالاول بعدين بالدجاج حتى تطلع شوي سخونة البطاطا الموجودة، لانه ما رح نقدر نعجنها وهي بهي الحرارة. هلا بناخذ الدجاج كمان بنصفيه من المي وبدنا نغسله. تمام. بسم الله. نعطيه هيك دور دورين غسيل على السريع، منه بيبرد ومنه مشان يكون نظيف. وهيك كمان هدول جاهزين وبدي فرفتهم كتير منيح. تمام. بدي اشيل الجلد منهم وبدي فرفتهم بعدها. يعني كل شي جلد بيطلع معنا بنشيله هيك على طرف. اذا عندكم قطة بتروق عليهم. بدي صحن للعظام. تمام. العظام ما بدنا نكبهم لانه هن اللي بدنا نساوي فيهم الشغل تبعنا. بننظف العظمة من كل شي فيها. تمام. كل الشوائب كل الشغلات كل القصص هاي بنشيلها. كلهم بنفس الطريقة بنعمل الحركة هيك. بنطالع كل الدجاج بهذا الشكل. لازم تكون العظمة ما فيها شيء، خالية من كل شيء موجود فيها. هيك بنشيل الجلد. يعني هاي الطريقة الصح لحتى تزبط معكم. تمام. هذا كله ما له شغل معنا. نشيله هيك على طرف وبنجي على الدجاج بنعمل لها هيك بكل بساطة. بعدين بننظفها بنشيل العروق بنشيل كل القصاص اللي فيها. والقسم هذا يلي من تحت بنجي بالسكينة بنعمل له هيك. طلع مثل ما هو. صفت عنا عظمة نظيفة. شايفين كل هاد طلع عندي من 8 دبابيس بس. كل هذا الوسخ طلع عندي. تمام. فنظفوهم كتير منيح. يعني زبطوهم هيك بمعرفتكم. هلا بدي اقطعهم كتير منيح على الناعم. رح يعذبوكم شوي بس عادي بتعيدوا اكثر من دور عليهم. يعني هيك قدر الامكان صار ناعم معنا. قطعوه بهي الطريقة بيتنعم معكم اكثر من انه تمسكوا وتقطعوه هيك. شايفين هيك بهي النعومة ممتاز. هلا بنجيب البطاطا وننزل عليها الدجاج. بدي انزل عليها شوية موزاريلا. ليش؟ مشان تمسك معنا وتعطينا طعمة ظريفة. هلا بدي انزل بالبهارات. تمام. بامكانكم تستخدموا البهارات الجاهزة اللي هي بهارات الدجاج وتحطوا معها ماجي وشوية بابريكا. هيك اموركم تمام. او بتحطوا نفس هاي الخلطة اللي انا رح احطها
تعطيكم النكهة ظريفة وغير شكل. عندي معلقة صغيرة ملح، نص معلقة فلفل أسود وصغيرة، معلقة صغيرة بودرة بصل، نص معلقة كاري، معلقة صغيرة بودرة ثوم، معلقة صغيرة بابريكا حلوة، معلقة صغيرة زنجبيل ناعم، ربع معلقة قرنفل. هلا بدي اعجنهم كتير منيح مع بعض لحتى يصيروا عندي عجينة. تمام، نعجن هيك كتير منيح حتى تمسك العجينة تصير سميكة وأمورها تمام. هلا هيك بعد ما صارت جاهزة عندي بدي بلش شكل العجينة. تمام، حاول هيك كورها ساوية دائرة، وبعدين بدي احاول وزعها يعني على عدد القطع اللي انا بدي اساويها. واذا شفتوا العجينة عندكم مريقة شوي او ما أنا ماسكة، يا زودوا بطاطا يا اما حطوا لها معلقتين نشا تزبط وامورها رواق. بمسك العظم بدي احط الطرف السميك الكبير بحطه من فوق. تمام، والطرف الناعم الصغير هذا بتركه لبرا. بمسك وبعطيها هيك فتحة من النص. بنرصه هيك من تحت مشان تمسك العظمة على العجينة. تمام، بهذا الشكل صار جاهز. بنحطه بنساوي غيره. بعد ما صاروا جاهزين عندي جبت طحين ابيض. تمام، صحن لحاله بدي طحين ابيض، وبصحن لحاله بدي كعك مطحون او بقسماط. بدي احط هون كمان 4 بيضات. بس قبل بدي احط البهارات. البهارات بدها تكون نفس اللي نزلنا فيهم فوق العجينة، سواء استخدمته الماجي وبهارات الدجاج جاهزة وبابريكا، او سواء استخدمته يلي انا استخدمتهم هن نفسهم بنحطهم هون وهون. بدي احط 3/4 فوق الطحين وربع فوق الكعك. بدي احط 4 بيضات. بخفق البيضة كتير منيح. هيك صار جاهز. بدي احرك كمان البهارات مع الطحين، يعني خليهم يختلطوا ببعض كتير منيح. مع الكعك نفس الشي. هلا بدي اخذها اول شي على طحين. تمام، خليها تاخذ وش طحين، وبعدها على البيض، واخر طبقة على الكعك. م. هيك صارت جاهزة. حطهم نساويهم كلهم بنفس الطريقة. هلا بدي اجيب صينية واقلي فيها. تمام، ما رح يمشي الحال انه نقلي بالمقلي تبع البطاطا او بنقلي فيه بالعادي. ليش؟ لانه سميك العجينة، فمجرد ما نحطها رح تزحط معنا ورح تفرط. فإلها طريقة بالقلي، إلها تكنيك يعني. ننزل الزيت. بدنا ننزل كمية منيحة من الزيت. هلا بدنا نختبر إذا الزيت حمي. بننزل هيك شوية كعك من الخلطة اللي كنا عاملينها ونشوفه. إذا نفشت فورا معناتها حمي. شوفوا لسه بده شوية وقت. نجرب وحدة تانية. هيك تمام، هيك الزيت حمي. هلا بنجيب يلي عملناهم ونبلش ننزلهم، بس بدنا ننزلهم نوقفهم وقوف هيك بهذا الشكل. هيك. بس نشوف اول وش استوى بنقلب على الوش الثاني، يعني ماكسيمو بياخذوا معنا بحدود ال10 دقائق اكثر شيء. تمام، بنخلي الغاز اقل من النص بشوي مشان ما ينحرقوا. وهيك صاروا جاهزين كلهم. ما اخذوا معنا تقريبا 6 دقائق 7 دقائق. شو رايكم انتم، راح يكونوا طيبين ولا لا؟ شوفوا لنا على المنظر يا غوالي. والله الشكل بشهي، بس الضربة على شو؟ الضربة على الطعم. بهالفيديو ما جبنا أكلة من ولا دولة. هالمرة سافرنا لعالم افتراضي. رحنا لعند توم وجيري. كنا نشوفها نحن وصغار نشتهيها دائما، فصار وقت انه نساويها بالبيت. نقول بسم الله ومندوق. تجربة مختلفة يعني.
شيء جديد، أنا مو دايق هيك شيء من قبل. لا طيبة طيبة، طيبة طيبة بتتجرب يعني، بس مقارنة بالتعب اللي تعبناه فكنت متوقع لسه أكتر من هيك صراحة. بس هي كتجربة لا كتير طيبة يعني. نجرب واحد تاني ونعطيه هيك شوية كاتشب، ما بدنا نكتر عشان ما ننزع الدايت يلي عاملينه، لا ضل فيها دايت ولا ضل فيها نظام غذائي. بسم الله. لا كتير طيبة والله، جربوها، جربوها بتستاهل التجربة، ولو تعبتوا شوي ولو ما ضل عندكم شيء نظيف في المطبخ شوفت عينكم. جربوها ولا تنسوا تشتركوا بالقناة، تعملوا لنا لايك إذا عجبكم الفيديو.